سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاع اللي غتشوف هذا الفيديو تكون بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم من قناه نرجس الصابلي ديال العقيقه. تابعوا المقادير والطريقه الى الاخير. على بركه الله. عندنا 8 الكيسان ديال الدقيق عبار كاس العنبه، عندنا بيضه، 2 كيسان ديال سكر ناعم عبار كاس ديال العنبه، 2 فاني، 500 غرام ديال الزبده. على بركه الله نبداو الطريقه. غناخذوا 500 غرام ديال الزبده. انا عندي 2 باكيات حيت لكل باكيه فيها 250 غرام، انا غندير 500 غرام. من بعد غنزيدو 2 كيسان ديال السكر ناعم وغنخلطوهم مع الزبده تيتجمعوا لنا تولي بحال الكريمه. من بعد ما ولات لينا الزبده بحال الكريمه كما كتلاحظوا غنزيدو بيضه وغنجمعوهم تاني. من بعد ما جمعنا البيض مع الزبده والسكر الناعم غنزيدو 2 ساشيات ديال الفاني وغنجمعوهم تاني. من بعد ما جمعناهم غنزيدو الدقيق عبار كاس العنبه كما قلت لكم، والدقيق يكون ممتاز. غندخلو 8 الكيسان ديال الدقيق، انا كنأكد 8 الكيسان كيدخلوا في نص كيلو ديال الدقيق ويكون الدقيق الممتاز. انا غنبقى نزيد بشويه بشويه، ولكن 8 الكيسان عبار كاس العنبه. انا دابا انا كملت 8 الكيسان غادي نجمعها. انا دابا انا جمعتها كما كتلاحظوا. من بعد ما جمعتها غنقسمها على 2 وغنديرها في بلاستيك غذائي وغندخلو للثلاجه. من بعد غناخذوا 250 غرام ديال الشوكولاط الابيض، 250 غرام ديال السكر ناعم، 2 معالق ديال الكليكوز وورقه ديال الجيلاتين. من بعد غناخذوا كسرونه وغنديروا فيها الماء ونحطوا فيها زلافه اللي فيها 250 غرام ديال الشوكولاط الابيض، وغناخذوا زلافه اخرى فيها الماء بارد وغنقطعوا فيها الورقه ديال الجيلاتين كما كتلاحظوا. يكون الماء بارد ماشي الماء سخون ولا دافي، يكون الماء عادي بارد. من بعد ما كملنا الورقه ديال الجيلاتين في الماء بارد غنحطوها في الجانب، وغناخذوا كسرونه ديال الماء اللي درنا فوق منها زلافه ديال الشوكولاط وغنديروا ليه حمام مريم. من بعد ما داب لي غناخذوا الاناء ديالنا وغنكبوا الشوكولاط ديالنا اللي درنا ليه حمام مريم. من بعد غنصفيو ورقه ديال الجيلاتين وغنديروها فوق منها. من بعد غناخذوا 2 معالق ديال الكليكوز. انا عندي الكليكوز جامد غندير منه ملعقه كبيره، ولا كان خفيف ديروا منه 2 معالق. عينكم ميزانكم ضروري يكونوا 2 معالق. انا ما عندي جامد راه درت عيني ميزاني. ومن بعد غناخذوا فورشيط وغنبقاو نحركوا فيهم حتى يتجمع لينا الخليط ديالنا.
انا غنبقى نحرك فيه تيتجمع لينا. ها هو راه بدا كيتجمع كما كتلاحظوا. غنخليه يتجمع مزيان. ها هو تجمع لينا. دابا غناخدو السكر ناعم، من بعد غنحيدو الفورشيط باش نعجنو لاباط سكري ديالنا بالايدي ديالنا، حيت صعيبه باش نعجنوها بالفورشيط. داكشي علاش غنعجنوها بالايدي ديالنا. وغنبقاو نزيدو السكر ناعم بشويه بشويه تتجمع لينا العجين ديالنا، وتكون لاباط سكري تكون قاصحه ماشي خفيفه. بقيت كنزيد بشوي بشوي فتقصح ليا مزيان. دابا انا كملتها، راه قصحت كما كتلاحظوا. من بعد غنقسمها على جوج باش غندير فيها وحده غنخليها بيضه، وحده غندير فيها اللون الازرق باش يخرج ليا شيبي. انا غندير غير شويه باش يخرج ليا شيبي، ولا كانت عندكم بنت ديروا غوز على حساب اللون اللي بغيتو. انا عندي ولد غندير ليه شيبي. غنبداو نبقاو نعجنو في لاباط سكري ديالنا باش يخرج لينا اللون شيبي. الا ما جاكمش اللون واعدك زيدوا اللون ونبقاو نعجنو فيها تيخرج لينا اللون اللي بغينا. هذا هو اللون اللي بغيت انا، هو اللي خرج ليا في الشيبي، وهذا الابيض. دابا غنديرهم في بلاستيك غذائي ونديرهم في الثلاجه بين ما طيبنا الصابلي ديالنا. احنا دابا خرجنا العجين الصابلي من الثلاجه، غنسرحوها فوق المائده كما كتلاحظوا. وغندوزوها في الوراق، ويكون الوراق النمره تكون غليظه باش يجينا متساويه، الصابلي يكون عندنا متساوي. انا غنبدا بالرداعه، ما غنورقش باش ما يخرج لي الطابع. انا بغيت غير الدوره ديال الرداعه. دابا خديت سليب وكيخرج هكا. نعاود لكم بشكل تاني. من بعد غندير العود وغندير الكروسه، غنبقى على نفس الطريقه تنكملهم. انا دابا راني ستفتهم في اللاطه وغندخلهم الفران، والبوطه تكون مهيله باش ما يتحرقش لينا. هذا هو الشكل النهائي من بعد ما خرجناه من الفران. ومن بعد ما طابينا الصابلي غناخدو هاد الطوابع كما كتلاحظوا: العود، كروسه، سليب، رداعه. هذا هو الصابلي ديالنا اللي طيبناه. هذه لاباط سكري ديالنا الشيبي والبيض.
غنتصور كليكوز نشا، هادوما اللي غنخدمو بهم دابا. وغنسرحو، غنرشو نشا فوق المائدة باش نسرحو لاباط سوكخي ديالنا. كما كتلاحظوا الا بقات تلصق ليكم بقاو تزيدوا اما السكر كلاصي اولا النشا. ونسرحوها مزيان باش ما تبقاش لكم غليظه. انا سرحتها مزيان كما كتلاحظوا. من بعد غناخد الطابع ديال الرداعه وغنورط مزيان باش تخرج ليا الرداعه مطبوعه. هاد الطوابع موجودين في السوق. من بعد غادي ندير كروسه، نعاود واحده اخرى تاني. هادو هما الاشكال النهائيه من بعد ما طبعتهم. دابا غناخد الصابلي والكليكوز وغنبدا غندهن الرداعه. من بعد غنحط فوق منها لاباط سوكخي ديالنا كما كتلاحظوا اللي طبعنا بالطوابع. ونديرو نفس العمليه، غنديروها الكروسه السليب والعود. هادو هما الاشكال النهائيه من بعد ما حطينا فوق منهم لاباط سوكخي ديالنا. دابا غادي نسرحوا اللون الابيض كما قلت لكم. رانا كنبقى نرش فيه النشا باش ما تلصقش ليا لاباط سوكخي ديالنا. من بعد ما سرحتها غناخد الطابع ديال الورده وغندير الورده لوسط الرداعه كما كتلاحظوا. ونعاود نفس العمليه للرداعه الثانيه
وغندير فيها الجوهرة وسط الوردة كما كتلاحظوا. هذا هو الشكل النهائي ديال الرداعة. من بعد غندير السليب وردة في الكتف كما كتلاحظوا. وغندير الجوهرة وسط الوردة اللي في الكتف والوردة اللي في الصدر. هذا هو الشكل النهائي ديال السليب. دابا غندير العود، غناخد قطعة مستطيلة من بعد غنركب ليه السرج كما كتلاحظوا. الا درت العود بالشيبي يعني غندير السرج والتابع ديالو بالبيض، ولا درتو هو بالبيض غندير السرج والتابع ديالو بالشيبي هو السرج، وغندير الجوهرة في عينيه. هذا هو الشكل النهائي ديال العود. انا غنعاود معكم وحده اخرى. غندير السرج بالقطعة تكون مستطيلة. دابا غنركب التابع ديالو وندير بالسكين كما كتلاحظوا، ونركب ندير الجوهرة في العين ديالو. هذا هو الشكل النهائي ديال العود. من بعد غندير وريدات في الرويضة بالبيض الا كانت هي بالشيبي، الا كانت بالبيض غندير الرويض بالشيبي. ومن بعد غندير الجوهرات في وسط الوردة كما كتلاحظوا. غنورك عليهم بالسكين اولا باي شيء باش يدخلوا الجوهرات وما يطيحوش لينا. انا غنعاود معكم شكل اخر من الكروسه. كنديروا اما البيض الفوق والتحت الشيبي كما كتلاحظوا، ولا نديروا الشيبي الفوق ونديروا البيض لتحت. من بعد كنسرحوا بالمدلك باش يتلاصقوا لينا. هذا هي الكروسه، الطابع ديال الكروسه. من بعد غندهنوا الكليكوز بالصابلي ديالنا، وغنهزو لاباط سكري ديالنا كما كتلاحظوا وغنحطوها فوق من الصابلي. من بعد ما غنلصقوا لاباط سكري على الصابلي غناخدو الطابع ديالنا ديال الوردة، حيت كاين الابيض في الرويض غناخد الطابع ديالنا ديال الوردة وغنديرو الوريدات بالشيبي. من بعد غنديرو الجوهرات في الوريدات الوسط كما كتلاحظوا. هادو هما الاشكال النهائيه ديال الكروسه. هادو كما قلت لكم العود بالبيض والسرج بالشيبي. هادو هما الاشكال النهائيه كما كتلاحظوا. غلطها بالبيض ديروا الوردة بالشيبي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك، ولاول مره داخل القناه ديالي يدير لي ابوني وورك على الجرس. يلا بسلام عليكم مع فيديو جديد ان شاء الله.